بسم الله الرحمن الرحيم. نكمل تاني النقط اللي قلنا بيتعمل عليها، بنصمم عليها الديزاين بتاع الميكانيكال سيل. طبعا مش احنا بس، نبقى عارفينها، لكن اللي بيعمل اختيار دايما للميكانيكال سيل والنقط دي هو المصمم بتاع الشركة اللي انت هتشتري منها، لكن نبقى عارفينها للعلم. احنا اتكلمنا على الفيس بالانس ريشيو، واتكلمنا على الفيس باترن، شكل الفيس والخامات بتاعت الفيس. فاضل لنا السوسته، السبرينج. السوسته من الحاجات المهمه قوي في الميكانيكال سيل، فلازم نبقى عارفينها. طيب، هي ايه فايدة السوستة؟ زي ما كنا بنتكلم في البالانس ريشيو، السوستة هي بتقفل قفل مبدئي بتقفل المساحة اللي ما بين السطحين بتوع التلامس. فدي القفل المبدئي، دي أول فورس، أول قوة بتقفل تخليهم يلمسوا بعض. في حالة الميكانيكال سيل يكون واقف تحديدا وهو واقف، وبعدين لما بتشتغل بتساعد كمان في بداية القفل، لكن القفل أو الفتح الرئيسي بعد كده على البالانس ريشيو. طيب، في حاله الضغوط الواطيه زي ما كنا بنتكلم في البالانس ريشيو، ان لو الضغط واطي فهتبقى الفورس قليله قوي على المساحه، ففي الحاله دي بحتاج السبرينج انه يضغط زياده. في حاله الضغوط العاليه بتبقى قيمتها قليله مش مؤثره. طيب، لها فايده تانية. اه حضرتك لو بيحصل تآكل في السطحين بتوع الميكانيكال سيل، فالسوسته بتعوض التآكل ده، انها بتفرد شويه اكتر، بتضيع جزء من ضغطتها وتساعد في عمليه القفل مع الضغط اللي بيبقى جاي في ظهر الحلقه المتحركه زي ما احنا شايفين كده. تمام. طيب، انواع السبرينج ايه؟ قلنا في ممكن يبقى سبرينج مفرد واحد بس، او يبقوا مجموعه صغيرين سوست كتير، او ان هو يبقوا بيسموها بيلو اللي هو زي منفاخ وصلة مرنة كده، او ممكن يكون وصلة المرنة دي بدل ما تكون مادة الاستمر، يعني مادة مش ميتال مش حديد، لا تكون حديد كمان. كمان ممكن تبقى ويف زي الفيديو اللي كنا شرحناه لما جينا نقول انها سنجل سبرينج، لكن ويف عاملة زي السوست بتاعت عربيات النقل كده. طيب، تعالوا نشوف ميكانيكال سيل اهو. هنتكلم على اول نوع اللي هو السنجل سبرينج او السبرينج المفرد، زي اللي احنا شايفينه قدامنا ده. هو سوستة واحدة بس واصلة من القفص اللي هو راكب على العمود او على الجلبة، وشايلة كمان الحلقة المتحركة عشان تزقها على الحلقة الثابتة اللي هي السوداء اللي احنا شايفينها دي. تمام، دي الحلقة الثابتة، وده الاورنج بتاعها اللي مثبتها في الجلان. وبعدين دي الحلقة المتحركة، وفي تحتها اورنج اهو شايفينه اللي هو حاطين عليه النجمة. وبعدين نقطة تثبيت هنا الالين ده اللي بيثبت المجموعة المتحركة على العمود عشان تلف معاه. وبعدين يبقى عندي الاحمر ده الاورنجات، وده نقطة تثبيت على العمود. يبقى انا بنقل الدوران. هنا السبرينج ده فايدته ايه؟ السبرينج ده فايدته انه دايما يضغط الحلقة المتحركة على الثابتة، ده واحد. تاني حاجة انه بينقل العزم الدوران عشان الحلقة المتحركة تلف بنفس سرعة العمود اللي متثبت عليه القفص بالدايرة. يبقى ايه اللي بينقل السرعة هنا؟ اللي بينقل السرعة هنا هو السبرينج ده. يبقى السبرينج ده هنا وسيلة من وسائل نقل الحركة. طب ايه مشكلته؟ مشكلته انه دايما في الحالة دي مادام هو هينقل الحركة لازم يبقى له اتجاه معين. ايه الاتجاه؟ الاتجاه دايما بتاع الدوران انه نخليه يفرد لقدام مش ينضغط يلم، عشان دايما احنا عايزينه يزق لبره، يعني لازم يزق الحلقتين على بعض. لو لف العكس هيبتدي ان هو يتضغط فيقصر. تمام. طيب، زي الحلقة اللي قدامنا دي اهو، احنا شايفين عندنا اهو الحلقة. نيجي ناخد الناحية الشمال الحلقة السوداء، وبعدين تحتيها الريتينر اللي شايل الحلقة المتحركة اللي عندهم متحركة، وبعدين تحتيهم السوستة. وهنا لو فردناهم طبعا الحلقة الثابتة بيبقى تحتيها اورنج كمان، زي ما احنا شايفين في اقصى اليمين خالص. ادي الحلقة الثابتة راكبة باورنج، وبعدين تحتيها الحلقة المتحركة، وبعدين بعديها السوستة اللي هي سنجل سبرينج. يبقى شكله في الرسمة ازاي؟ زي الرسمة اللي احنا شايفينها هنا. والالين اللي في اولهم ده بيربطوا على العمود. طيب، ممكن يبقى سنجل سبرينج يعني سوسته واحده بس شكل تاني. ايه الشكل التاني؟ انها تكون مسلوبه. شايفين الشكل اللي قدامنا ده؟ السوسته مسلوبه اهي. ادي برضو في اورنج تحت الحلقه المتحركه، وبعدين في اورنج تحت الحلقه الثابته. نبص كده يعني ايه مسلوبه. شايفين القطر بتاعها من قدام غير من ورا، قطر مختلف. يبقى دي الاحمر اللي شاورنا عليه 2 اورنجات، واحده بتاع الثابته وواحده بتاع المتحركه، والسوسته بتاعتنا مسلوبه كونيكال. بنسميها ايه؟ كونيكال. تمام. النوع التالت اللي هو الويف اللي شفناه في الفيديو اللي قبل كده، اللي كنا شفناه على الحقيقة. نراجع الفيديو اللي قبل كده. الويف ايه الويف ده؟ تعالوا نشوف كده. ادي اهو، هو ده الويف. شكله ايه؟ شكله كده ورق محطوط عكس بعضه بحيث انه يعمل سوسته زي بتاعه العربيات النقل كده.
اهو برضو ده شكله. يبقى ده شكل الويف ده برضو سنجل سبرينج ويف. ممكن يبقى طبقه واحده، ممكن يبقى اكتر من طبقه. اللي قدامنا ده اكتر من طبقه، لكن في بعض الأحيان ممكن يبقى طبقه واحده او اتنين او تلاته. تمام. برضو بيبقى فيه اورنج اهو، عشان الحلقه المتحركه دي لازم تبقى في حاجه تمنع التسريب ما بينهم وما بين العمود، فيبقى فيه اورنج. وشايفين الالين ده؟ الالين ده اللي بيربط القفص بالمجموعه المتحركه كلها على العمود عشان ياخدوا نفس السرعه. يبقى بنقل التورك هنا عن طريق ايه؟ عن طريق الين. تمام. النوع اللي بعد كده اللي هو ايه؟ مالتي سبرينج. يعني ايه مالتي سبرينج؟ يعني عندي سوست كتير صغيره، مش سوسته واحده كبيره. فتعالوا نشوف كده. اهي ادي سوسته اهي. شايفين السوسته دي؟ كتير منها، في زيها كتير اهم. فده بنسميه ايه؟ مالتي سبرينج. بيبقى تحتيهم برضه، تحت الحلقه المتحركه برضه اورنج، اللي هو زي ده بالظبط اهو، اليمين او الشمال اهو، شايفينه اهو. تمام. وبعدين تقعد على الاورنجات. طب بنقل التورك بايه؟ بنقل من العمود للكيج عن طريق الالين ده اللي بربطه على العمود، وبعدين ارجع اهو. تمام. طيب المالتي سبرينج لما اشيل الحلقه المتحركه من عليه تطلع كده. المالتي سبرينج قاعد تحتها كده، وبعدين ادي الحلقه المتحركه بره وعليها ادي الالين اللي بينقل من العمود للكيج. وبعدين ده السبرينجات اهي كتير، المالتي. وبعدين ده الكيج نفسه زي ما احنا شاورنا كده اهو. وبعدين دي الحلقه المتحركه والاورنج. طيب كده تمام. في نوع تاني. اه في نوع كمان، اللي هو ان يكون عندي السوسته بتاعتي بوشر. يعني ايه بوشر؟ تعالوا نشوف ميكانيكال سيل يعني ايه بوشر. في بنقسمه لبوشر ونون بوشر. ايه البوشر؟ شايفين اللون؟ الاسهم دي هي الليكويد اللي عندنا. الليكويد اللي عندنا ده لما يخش حوالين الميكانيكال سيل، لو السوسته زي اللي عندنا سواء السنجل او المالتي او اللي فاتوا دول كلهم، بتبقى مغموره في السائل كله في كل حته. يبقى مين اللي بيمنع التسريب؟ اللي بيمنع التسريب بتاع الفلويد ده هو الاورنج ده. طيب كل ما سطح الاتنين ميكانيكال سيل يتاكل، فيبقى الاورنج يزق اكتر، يزق الحلقه المتحركه اكتر على الحلقه الثابته. يبقى الاورنج ده بيتحرك على العمود. كل ما التسريب يكتر يبقى الاورنج الاحمر ده بيتزحلق على العمود. طيب تعالوا نشوف كده. لما يتزحلق على العمود ايه اللي يحصل؟ لو افترضنا ان انا ركبت ميكانيكال سيل جديد بالشكل ده، وده كانت اول نقطه تلامس للاورنج مع العمود. بعد شويه ادي الحلقه المتحركه وادي الثابته وادي الحلقه المتحركه وادي الاورنج المتحرك. مع الوقت هتبدا السطح يتاكل، فالسبرينج سوسته تزق الحلقه المتحركه على الثابته، فتبدا تتحرك، فالاورنج يتحرك على العمود، فبقى كلوزنج فورس اهي. تمام. تعالوا بقى نشوف. ادي نقطه البدايه. تمام. بعدين ابتدى يتحرك تاني. ادي اول حركه. يبقى سيبنا نقطه البدايه، الاورنج اتحرك من مكان لمكان، حصل تاكل تاني، هيتحرك كمان. بس ملاحظين ان التسريب، لو الماده اللي عندنا دي ماده بيحصل لها تحجر مع الوقت، فبيبقى في لون اخضر كده على العمود اللي احنا شايفينه، اللي مكون دلوقتي باللون الاخضر ده التسريب اللي بيتجمد ويقعد على العمود. طيب مع الوقت بيكتر والاورنج عايز يتحرك اكتر. كل ما الاورنج يجي يتحرك هيحصل الجزء اللي متحجر من الماده اللي اتسربت، فيقوم اللي يحصل الاورنج ده يقفش في مكانه، فيبقى مش قادر يتحرك. فيبقى لما يقفش مش قادر يتزحلق على العمود. هل الميكانيكال سيل باظ؟ لا ما باظ. بس ايه اللي حصل؟ ان الاورنج شحط على العمود نتيجه الوساخه او الدست او الماده اللي اتحجرت على العمود. فالمساحه ما بين السطحين تزيد قوي، فالليك يزيد قوي، فالليك يبقى كتير قوي، فنفك على اساس ان الميكانيكال باظ. هو الميكانيكال ما باظ ولا حاجه. اللي حصل ان هو الاورنج شحط على العمود ومش قادر يتحرك علشان يقفل المساحه ما بين السطحين. طيب نكمل ان شاء الله في الفيديو اللي جاي.